السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم عائلتي الجميلة. أنا الدكتور كريم علي، استشاري السموم الإكلينيكية وخبير التغذية المعتمد الشيلاجيت. مين يا أخويا شيلاجيت؟ مين حضرتك؟ أحد أهم المواد اللي بتستخدم في العلاج في الأيوفيدا، أحد الحاجات اللي لها القدرة على الشفاء في الكثير من الأمراض لخصائصها الغريبة المعجزة. بسأل نفسي، انا لسه مش عارفها الا من سنتين او 3 سنين تقريبا، ليه الناس ما تعرفش الماده دي؟ ليه ما بنتكلمش عن الماده دي؟ ليه ما بنعرفش الناس الحاجات دي؟ هو احنا ما نعرفش غير الاسبرين والمضاد الحيوي ومضادات الحموضه وادويه الكوليسترول؟ ما بيعرفوناش الحاجات المعجزه دي ليه، اللي موجوده في الايوفيدا من كم الف سنه واحنا ما نعرفش عنها اي حاجه؟ حضروا لنفسكم شفاء لكثير من الامراض، ماده معجزه من الالف للياء ومثبته علميا. هكلمكم عن الشيلاجيت. افرحوا يا اولاد. نتقابل بعد الفاصل، يلا بينا. اهلا بيكم. ايه الشيلاجيت ده حضرتك؟ ده عباره عن ريزن، يعني حاجه زي الصمغ لونها اسود، بتطلع من جبال الهيمالايا. دي عباره عن ايه؟ النباتات اللي ماتت من الاف السنين فضلت تتحلل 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 لغايه ما ادتنا الخلاصه اللي اسمها الشيلاجيت. دي الخلاصه. فيها ايه بقى حضرتك؟ فيها فلوفيك اسيد وفيها حاجه اسمها هيوميك اسيد. دي اللي لما النباتات تتحلل قوي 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 ده اللي يفضل في الاخر. ايه بقى الماده الغريبه دي؟ دي ليها معجزات. تعالوا نقول هي فيها ايه الاول. فيها 85% معادن، كلها معادن جايه من الارض، من زي عارفين كده البترول اللي بيطلع للعربيات، اهو ده البترول اللي بيطلع للبنزين حضرتك، الشيلاجيت ده. ادي المكونات. يبقى فيتامينات رهيبه جدا جدا، في فلوفيك اسيد وهيوميك اسيد، ودول معجزات لوحدهم. طيب حضرتك ملناش دعوه هي فيها ايه، ايه بتعمل ايه بقى يعني؟ تعالوا ناخدهم واحده واحده. الفلوفيك اسيد ده اهم حاجه فيه في رايي الشخص. ده بيعمل ايه؟ بيدخل لكل خليه واحده واحده، خليه خليه، يخبط على الباب، تك تك تك. حضرتك ايه السموم اللي عندك؟ حضرتك ايه البكتيريا اللي جواك؟ حضرتك ايه الفيروسات اللي معاكي؟ حضرتك ايه الهيفي ميتال او المعادن الثقيله اللي جوه؟ تقول له يا ابني والله عندي كتير، اديني يا حاجه. يوم منظف الخليه ومديها كل المعادن اللي متشاله على ايه؟ في الشيلاجيت. تاخدي حضرتك معادن وفيتامينات، في معادن في الدم وفي معادن وفيتامينات في الدم اصلا يسهل دخولها للخلايا. فانا لما بصلح خليه خليه ايه اللي بيحصل؟ بحمي من السرطانات بشكل غير طبيعي. ما خلاص الخلايا نطفت، بعمل ديتوكس خليه خليه، ودي معجزه من معجزات ربنا في هذه الماده. بقلل العجز، الايجنج. هتعجز ازاي لو خلاياك شابه؟ وصلت؟ دي احد اهم فوائد الشيلاجيت. النقطه اللي بعد كده، بيزود مناعه الجسم، بيزود حساسيه الماكروفاجز. الماكروفاجز دي اللي هي الخلايا اللي بتاكل البكتيريا وبتاكل الحاجات الضاره، بيزود حساسيتها. يعني ايه؟ بيديها باور. يعني يدي باور للماكروفاجز عشان تزود قدرتها على اكل البكتيريا واكل الفيروسات واكل المواد الضاره واكل الكوليسترول المتاكسد. فبيزود مناعه الجسم، منشط مناعي رهيب الشيلاجيت. حاجه تانية بيعملها، بيقلل الحساسيات. واظن انتوا فهمتوا، بدام المناعه اتصحصحت يبقى الحساسيه ايه؟ بتقل. بدام البروتينات الزياده في الجسم قلت، اللي هي في الدم اللي داخله من الامعاء نطفت، الحساسيات الطعام هتبتدي تقل، وده شيء طبيعي. حاجه تانية من معجزاته الجميل ده، بينظم افراز الحمض داخل المعده. عندك حضرتك حمض قليل، خد شيلاجيت بيزود الحمض. عندك حضرتك حمض زياده وقرحه، خد شيلاجيت بيقلل الحمض ويزود الميوكس اللي هي السكريشنز، او اللي هي الماده اللزجه اللي بتحمي المعده من الحمض. الاثنين حضرتك، ما هو اسمه ادابتوجينز. افتكرتوا بقى الاشواجندا وافتكرتوا المكه ادابتوجينز. يعني ايه ادابتوجينز؟ يعني حاجه واطيه يعليها، حاجه عاليه يوطيها. الشيلاجيت للمعده وتقرحات الامعاء والقولون المتقرح والسيلياك ديزيز. سحر، ما اعرفش الناس ما تعرفش عنه ازاي. عيب مين؟ عيب بتوع الهيمالايا. بتوع الهيمالايا ما قالولناش عليه، يخص عليهم واحد واحد. بيقلل السكر في الدم والكوليسترول. اظن انتوا عرفتوا، لو المناعه نطفت الكوليسترول هيقل، لو الماكروفاجز نطفت
مش هيجي سكر ومش هيجي كوليسترول متأكسد ويسبب تصلب شرايين. لو الخلايا نطفت مش هيبقى فيه مناعة انسولين، فالانسولين يشتغل كويس فالسكر يقل في الدم. الناس اللي عندها سكر والناس اللي عندها كوليسترول متأكسد في الدم وما بتاخدش شيلاجيت فايتكوا كتير. اروح للنقطة اللي بعدها. اظن انتوا ممكن تعرفوا دلوقتي لو انا قلت بترفع طاقة الجسم ونشاط المخ تفهموا ليه. ده واحد خد المعادن الثقيلة مسكها طلعها بره الجسم، واحد دخل فيتامينات ومعادن لكل خلية، فانت فهمت الطاقة. الشيلاجيت بيديك طاقة في نص ساعة. فاكرين لما اتكلمت على الكلوروفيل واتكلمت على الكيو 10 انزيم كيو 10 واتكلمت على سبirulina في الطاقه، ده ماكسيمم نص ساعه تلاقي طاقتك زادت في الجسم. رهيب، حاجه كده. مش تقول لي بقى مشروبات طاقه، ده من عند ربنا من الارض، طاقه في السماء. اديكم من الشعر بيت بيزود الرغبه الجنسيه. اي واحد واحده بيجي لي بيشتكي اللي بيده قليله، حبه لممارسه العلاقات مع الزوجه والزوجه بيزودوا مره او اتنين او تلاته. كل ده اللي فات ده كوم. وتعالوا حاجه تانية خالص بقى، الرجاله. انتبهوا ايها الرجاله، اتعمل دراسه 90 يوم على 60 راجل، زود الحيوانات المنويه 55%. لو عندك ضعف حيوانات منويه امشي على شيلاجيت 90 يوم، نص العدد بيتضرب في 2. 55% ابحاث مثبته بيزود الحيوانات المنويه. يبقى انت عندك زود لك الطاقه ونظفك من السميات الميتالز المعادن، وزود الليبيدو الرغبه الجنسيه. ناقص ايه؟ ناقص تسموه كريم. ايه ماذا اقول؟ يبقى اللي بيشتكي ضعف طاقه خد شيلاجيت، اللي عنده سكر، اللي عنده تسمم معادن، اللي عنده حيوانات منويه قليله، اللي عايز ينشط الكبد والمخ، اللي عاوز ينشط الجسم عامه، كل ده شيلاجيت. شيلاجيت. اللي عايز يزود المناعه شيلاجيت، عاوز يصلح القرح وحمض المعده ياخد شيلاجيت. ايه ماذا اقول؟ وما كناش نعرف عنه حاجه خالص. والله العظيم انا كنت اعرف الانتي بايوتيك ده كبيري. ادي الشيلاجيت، ادي حكايته. موجود في يعني اي موقع كبير هتلاقي شيلاجيت. بس الله يخليكم، اي حاجه كويسه بتتضرب وتبقى مغشوشه، فخلي بالك يديك حاجه سودة يقول لك ده الشيلاجيت حضرتك. في بالمره على فكره انا دخلت احد السوبر ماركتات او الحته اللي بتبيع حاجات طبيعيه، لقيت ماء اسود. قلت له حضرتك ايه الماء السود دي؟ ميه مجاري؟ قال لي لا ده ميه عليها فلوفيك اسيد، اللي انا قلت عليه من شويه، اللي هو بياخد السميه ويدخل المغذيات، فهو لونه اسود. فلو رحتوا اي محل قول له لو سمحت مش لاقي شيلاجيت في البلد بتاعتك، قول له انا عايز فلوفيك اسيد، ميه الفلوفيك اسيد. لو قال لك يعني ايه فلوفيك اسيد في ميه بقى ما اعرفش بقى ماذا اقول. خلاص. فبرضه عشان تبقى فاهم الميه السوداء دي ايه وبتعمل ايه، نفس الايه الشيلاجيت. لو انت عندك فلوفيك اسيد ميه ما خلاص مش لازم شيلاجيت. لو عندك شيلاجيت يا تاخد يا ده يا ده. النقطة الأخيرة بقى بعد ما كلمته في الحاجات دي، الباشا ابن الباشا بيعمل إيه؟ حاجة أخيرة كده قبل ما أقفل، بيزود الدوبامين. يا عيني على المزاج العالي. الدوبامين لما يزيد بيحصل إيه يا عالي؟ فكرة تاني، المود يتحسن، الاكتئاب يروح، الانكزايتي القلق يقل خالص، تنام كويس، تبقى مبسوط عن حياتك، تنتظر الغد. كل ده من الباشا. عارفين في الهيمالايا كانوا بيستخدموه في ايه؟ في المديتيشن. ياخد حته شيلاجيت كده الله يكرمه ويدخل حاله الصفاء الذهني، يقعد له بال 12 ساعه ولا 24 ساعه عامل يعني مش بكتيريا بس يعني بيبقى ريلاكسد جدا. فاكرين قلت على ايه قبل كده اللي بيزود الالفا ويف وتقدر تدخل مديتيشن بعديه؟ قلت ايه هو؟ ايه الحاجه الثانيه اللي كانت بتزود الالفا ويف وتعمل مديتيشن بعدها وبيستخدموها في الصين وفي اليابان؟ اكتبوا لي تحت. ايه؟ الماتشا، شاي الماتشا. يبقى احنا كده عندنا حاجتين بيزودوا الالفا ويف ويخلوك ريلاكس خالص، تعمل مديتيشن او تامل روحي رهيب، الشيلاجيت والماتشا تي. شكرا لكم ان انتم كملتوا عليا هذه الحلقه الخفيفه. انشروا هذا العلم لو سمحتوا. الشيلاجيت بدل مضادات حيويه، الشيلاجيت بدل الهرمونات اللي بتزود امراض الذكوره، الشيلاجيت بدل ديتوكس محترم بينظف جسمنا من المعادن ويزود الطاقه ويدينا مناعه ويقلل السكر. وماذا اقول؟ ونتقابل المره الجايه، ما توفيقي الا بالله، عليه توكلت واليه انيب. عصبتوني. السلام عليكم، باي.